السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا واحد l'appartement retrait، cinquième étage، جاية في العمارة السباعي، طنجة البالية. الموقع ديالها ممتاز، عمارة نقية، فيها ال syndic، ménage جوج المرات في السيمانة، كاين l'ascenseur، دخل عندها بالرخام. كاين l'ascenseur، وهذا l'appartement كتواجد في ال cinquième. غادي نطلعو ان شاء الله نشوفو l'appartement. l'appartement عندها اطلالة واعرة على البحر، فيها ثلاثة البيوت والصاله والكوزينه والحمام وطراسه كتشوف كل البحر. المهم شوية وغادي نشوفو l'appartement. حنا وصلنا ال cinquième étage، couloir اللي فيه les appartements، وهذا l'appartement هي هادي. كما قلت لكم l'appartement فيها 97 د المترو. كندخلو كنلقاو هنا هادي الصاله. l'appartement خاصها شوية الصباغ، en face البحر، كتشوف هنا اتجاه الثانية. حنا غنخرجوا للتراسه ويبان لكم البحر كيفاش. المهم كاين هذا première chambre، عنده ماريو ديالو هنا، وعنده الخرجه ديالو la terrasse. كتشوفوا هذه هي la terrasse، كتشوف على الشارع مشمشه. البحر هو هذا، البحر هو هذا، كلها كتشوف البحر، هاد الجهة الجبال الخضوره الى اخره. كما قلنا فيها ثلاثة د البيوت والصاله والكوزينه والحمام. هذا البيت الثاني، هذا البيت الثاني حتى هو فيه بلاكار ديالو، وعنده كذلك خرجه la terrasse، كيشوف البحر على الشارع مشمش. جاي في موقع ممتاز قريب للبحر بزاف، عمارة السباعي، طنجة البالية. هنا البيت الثالث. المهم l'appartement نقية مزيانه، شوية ديال الصباغه خاصة. بالنسبة هنا الا كان شي اصلاح في l'appartement كيبقى ديال الشركة، الشركة كتعطي الزبناء ديالها garantie على اي مشكل كان مستقبلي فهو ديالها. هذا الطول la terrasse، هذا البيت الثالث. الحمام هو هذا، حمام ممتاز متسع، بانيو ديالو. كاين هذا الشرجم هذا كيشوف ال patio، كيعطي الضو لل couloir. دابا حنا تقريبا 5، والدار ضاويه بلا ما شاعلين لا ضو لا والو. هادي الطاقة د la cuisine، كتشوف ال patio، patio كبير بزاف. كوزينه هي هادي. ندخلو كنلقاو هنا بلاكارات، كاين بلاكارات الفوق والتحت، كاين l'installation ديال الدوش، ديال لابادورا، هنا ديال النيبيرا. الثمن 8000 درهم، كاينه المفاهمه. 8000 درهم اللي عنده الغرض كاينه المفاهمه. عمارة ممتازة نقية، ثمن معقول ممتاز، وكاين فيه شوية ديال المناقشة. اللي بغى مرحبا، اللي بغى مرحبا. واي اصلاح هنا كيبقى ديال الشركة، والشركة كتعطي garantie لاي مشكل. الاطلاله واعرة على البحر.